السلام عليكم البنات. بالنسبة اللي باغا دير les mèches في هذا الصيف وكيجيها غالي عند الكوافوره وصعيب عليها، والله اليوم غديري معايا اختي غير ب 20 درهم، ما كاملاش 300 ريال، 15 درهم. خليك معايا انا غنوريك المكونات وغديري بوحدك، ما تحتاجي حتى شي وحده. غنوريك المكونات ونوريك الطريقة كيفاش ديريه، وديك الساعة ردي عليا وباي لون بغيتي و les mèches ال gris اللي نتيا كيعجبوك في الشعر ديال البنات. يلاه اجيو معايا نوريكم الحوايج اللي غنستخدمو، الحوايج اللي غنحتاجو. اول حاجة غنبداو به هو ال crochet. ال crochet كيتباع عند اي مول الحانوت، اي واحد كيبيع هادشي ديال ياك، ما تديوش على رجليا كيبان. غادي نحتاجو لهذا ال bonnet هذا كيدير 300 ريال عند هذا، ديما خصو يكون عندكم، كيتباع عند مول الماكياج هو الكروشي، حتى الكروشي عنده. اللي غادي تحتاجي اختي هو هذا نمره 40 ياك، هذا ال volume نمره 40 ياكي. وغادي تحتاجي زيت الكوك، هادشي راه كيكون عندنا، ما محتاجينش نشريوه نهار اللي نبغيو نديرو les mèches. انت اللي غادي تشري اختي هو هذا و5 دراهم ديال الغبرة ديال les mèches غتاخديها ليا من عند مول الماكياج. غتقولي عطيني 5 دراهم ديال الغبرة، هي كتكون بيضاء، وكنجيبو ديك 5 دراهم كنديروها في زلافه وكنخويو عليها هاد ال produit هذا. ايوا اختي وكتخلطها وكتخليها حتى كتخمر. انا دابا مابقاتش عندي الغبرة مع درتها، بقى عندي غير هذا اللي مخلط. شتي كيفاش كدير، كتخمر، تخليها حتى تخمر، وديك الساعة غادية تاخدي لاله هاد ال bonnet تلبسيه. كان شعرك قصير ما غتحتاجي حتى شي واحد، غتجلسي تركبيه في راسك وتقابلي مع المراية وتبداي تجبدي بوحدك. كان شعرك طويل غتشوفي ماماك او غتحاولي ديري غير من القدام، غير من القصة مثلا. الا درتي غير القصة ما تحتاجي حتى شي واحد، لا ماماك لا اختك لا جارتك لا حتى واحد. ما كان شعرك قصير راه كما قلت لك. المهم غتجي اختي غديري اللون انت كتحكمي فيه. انا هادشي كنصايبو لراسي، راه ما كنمشيش عند كوافوره. اول حاجة كديري كترقدي هادو، كتخلطيهم تخليهم هكا يخمروا ياك، وكتجي كتاخدي هاد زيت الكوك كدهني به الشعر ديالك. ما ديريش زيت العود، ما ديريش زيت سمسم جونسون، ما ديري ليا حتى شي زيت، غديري زيت.